السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأب ديال عبد الحق النوري. رمضان مبارك علينا وعليكم على الأمة الإسلامية جمعاء. اليوم تفاجأت بشي خبار خرج في شي جريدة. كيتصلوا بيا، أنا ما شفتوش، ولكن كيتصلوا بيا الناس بزاف كيسولوني على الحالة عبد الحق. يعني داكشي غريب، واحد الكثافة بزاف داخل الوطن وخارج الوطن. الحالة اللي كاينه، يعني باش نصحح يعني هاد الهضرة اللي قالوا هاد الناس، عبد الحق فاق من غيبوبة هذه تقريبا 5 سنين وزيادة، هو فايق من الغيبوبه. اللي صرا اللي كاين هو انه ذهنيا تحسن الحمد لله. يعني الطريقة باش كان كيتجاوب معنا كانت بطيئه في البداية، اما الان بسرعة الحمد لله. يعني احنا هذا فضل من عند ربي وهذا اللي كاين. اما اللي قال هذا 2.5 عام ولا شنو ولا عاد فاق من الغيبوبه، داك الشيء كله غير هضره زايدة. الحقيقة اللي كاينه، عبد الحق فاق من الغيبوبه هذه مده، الله يكثر خيركم. يعني ونطلبوا الله تعالى يتقبل الدعاء ديالنا وديالكم في هذا الشهر المبارك، وصالح الاعمال ديالنا وديالكم كذلك، والله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين اجمعين، وربي يعافي مبتلانا، امين يا رب العالمين. هذه هي سنة الحياة والحمد لله على كل حال. ما تبقاو الانسان ما يبقاش يفتن خوه المسلم، و surtout في حال هاد الايام المباركة. وسبحان الله راني صدفة دابا راني في المغرب، جيت نشوف الوالد، نحيي مع الرحيم، والوالد كبير في السن وعيان شوية، الوالدة توفات، وتتفاجئنا بهذا الشيء. والله سمحت يعني ما تقدرش، التليفون ما كيحبش، كلشي كيعيط.